في يوم من الأيام، كان هناك رجل يعمل صيادا. كان لديه ابنة صغيرة جميلة. توفيت والدتها، وتزوج امرأة أخرى. لقد كانت شريرة وقاسية. كان لديها ابنة قبيحة. زوجها السابق كان جبانا. في أحد الأيام، جاء صياد إلى المنزل. طلبت زوجته من عائشة أن تغسل السمك وتقشره وتطبخه لهم. وبينما كانت منهمكة في عملها وغنائها، سمعت صوتا ضعيفا. لقد تفاجأت. نظرت حولها، لكنها لم تر أحدا. قالت في نفسها: ربما هو صوت قطة تبحث عن الطعام. لكن الصوت تكرر، وهذه المرة كان أوضح. وعندما نظرت أمامها، رأت سمكة غريبة الشكل. فتحدثت معها وقالت لها: أنت فتاة طيبة وكريمة، وأنا ابنة ملك السمك. نصحني بعدم التعمق أكثر، لكنني لم أستمع إليه، وصعدت إلى السطح. أحببت الهواء النقي وزقزقة العصافير. سبحت حتى علقت في الشبكة مع أصدقائي. أرجوك دعنا أذهب. ولا شك أن والدي كان في حيرة من أمر غيابي. لقد صدمت عائشة. فتحت فمها وهي تستمع إلى السمكة. فأرسلته الحوت وقالت: إذا هبت ريح الشمال، اطرحني في البحر، فتحملني الريح إلى مملكتنا، وأرد لك إحسانك. لاحظت عائشة حالها فقالت: كيف يتكلم السمك؟ هذا غريب حقا. أخبرتها السمكة أن البحر له أسراره، ولكل مخلوق على وجه الأرض ما يقابله في البحر. وتركت عائشة عملها، ووضعت السمكة في وعاء مملوء ماء، وذهبت بها إلى البحر. وعندما هبت ريح الشمال، أعطتها ضفدعا صغيرا، وقالت لها: إذا كنت بحاجة إلى أي شيء، فما عليك إلا أن تعلقه في اتجاه تلك الريح. ستخرج منها موسيقى جميلة، وبعد ذلك سأكون معك. ألقت عائشة السمكة في البحر، ثم عادت إلى بيتها لتكمل عملها. كانت خائفة من أن تجدها زوجة والدها. ولكن في ذلك اليوم، عندما خرجت الفتاة إلى البحر، كانت تائهة ولم تتمكن من العثور عليها. بحثت عنها، وقررت الانتقام منها، وشكوت والدها ليضربها أو يسجنها. دخلت عائشة البيت فأخذت خيطا فربطت فيه الضفدع وعلقته في رقبتها. لقد ضاعت في العمل. جاء والدها وألقى عليه الغضب. ولكن عندما رأت عملها جديا، أرشدته وقالت لها: هيا يا ابنتي، أسرعي وإلا تأخرنا على العشاء. ولا تنسوا أن تعجنوا لنا خبزا. ذهبت زوجة الأب إلى المطبخ، وأضافت الملح إلى الطعام والخبز. ولما أكل أبوها غضب عليها واتهمها بالخيانة. فقلب القدر وألقى الخبز على الأرض. فقال لعائشة: أعطني القدر فإني عطشت. لكنها وجدتها فارغة. فقالت لها زوجة الأب: لأي القدر واحمليه وحدك عقابا لك. ولم تكن عائشة تعلم أن زوجة أبيها هي التي أفرغت القدر. شعرت عائشة بالدموع تسيل على خديها منذ وفاة والدتها، وهي تعيش حياة صعبة. ولم يقل لها ماذا تفعل، بل أصبر. وصلت عائشة إلى البئر، فوجدت مغرفتين واقفتين أمامها. كانت مشوشة، ولم تكن تعرف كيف تصل إلى الماء، لأنه لم يكن هناك بئر. فلما رأوا عائشة فرحوا لها وطلبوا منها أن تسقيهم. ورغم خوف والدها الذي طلب منها ألن تتأخر، ملأت البئر ماء وأعطتهم إياه. قالت: هنا أنت. فشربت وملأت البئر، وكانت معهم. وعندما هموا بالرحيل دعا لعائشة بالسلامة. قال الأول: إن شاء الله كلما ضحكت يلمع الذهب من فمك، وكلما بكيت تمطر السماء. فقال الفارس الثاني: إن شاء الله أينما ذهبت يلمع الذهب من فمك، وكلما بكت تمطر السماء. فرحت عائشة بهذه الأدعية الطيبة، وسعدت بسماعها. وأنزلت المغرفة وملأتها بالماء مرة أخرى، رغم أن البئر كانت عميقة. وعندما عادت إلى المنزل، شعرت بالتعب والألم في يديها، حيث كانت المغرفة الثقيلة تهتز. ولكن في منتصف الطريق سمعت صوتا يناديها ويقول: يا عائشة اسقيني. فلما التفتت لم تجد أحدا، بل سمعت الصوت مرة أخرى يقول:
هذه أنا يا عائشة شجرة البرتقال. نظرت الفتاة إلى الشجرة فوجدتها جافة شبه ميتة. سقطت وعادت إلى البئر لتملأ المغرفة مرة أخرى. ذهبت عائشة إلى منزلها، وعندما أرادت الوصول إلى الباب سمعت صوتا آخر يناديها. هذه المرة كانت قطة صغيرة مستلقية على حافة الطريق. فقالت لها يا عائشة إني مريضة، أعطوني الماء يرحمكم الله. فأشفقت عليها عائشة ومسحت رأسها وسقطت لترتاح، وعاشت حياتها هناك. لم يبقى في المغرفة سوى القليل من الماء، فعادت القطة المسكينة إلى البئر وفركت قدميها وملأت المغرفة. كانت تعلم أنها تأخرت كثيرا، وكان عليها أن تسرع رغم الألم الذي تشعر به في قدميها. قالت في نفسها: أبي سيضربني اليوم حتى الموت، وربما حبسني في الزنزانة المظلمة، لكن لا يهم، فأنا فعلت الخير، وأمي تنصحني بذلك دائما. قطعت شجرة البرتقال أفكارها، فسمعتها تقول: شكرا عائشة، ارجعي إلى ريحتي، وإن شاء الله تجدين رائحة الورد البري. وبعد قليل سمعتها القطة وهي تدعو، فقالت: ارجعي إلى نور عيني، وإن شاء الله أنير لك الليالي المظلمة. فرحت عائشة بهذه الكلمة الجميلة، ونسيت تعبها وحزنها، وذهبت إلى بيتها. وفي غيابها لم تمنحها زوجة أبيها فرصة، بل شتمتها، وقالت: عليك أن تعلمها حسن الخلق، وتتوقف عن إهانتها. وفرحت عندما رأت الصياد يعد عائشة، وقالت: لن أعطيها شيئا، وسيكون نصيبها من الهدايا والملابس من نصيب ابني. فلما دخلت عائشة سألها أبوها: لماذا تأخرت؟ ألا يكفيك أن تفسد طعامنا اليوم؟ والآن تتركني بدون ماء. أخبرته بما حدث في الطريق، فاستيقظ وقال: وما يهمك الحصان والشجرة؟ سنرى هل ينفعك أحد عندما تقضي 3 أيام في الصحراء المظلمة. والآن البس ثيابك القديمة وأخرج الذهب من أذنيك، لأنك لا تستحق شيئا. وتفاجأت عائشة بغضب والدها، وعلمت أن زوجة أبيها اللائمة كادت أن تنجبها، فانفجرت في البكاء. لكن قلب الصياد قسى ولم يرحمها. وبعد دقائق قليلة أصبحت عائشة كالمتسولة، ثيابها محروقة ونعالها ممزقة. ودفعها والدها إلى الخندق، وأغلق الباب خلفها بالمفتاح. شعرت عائشة بالخوف، وكان المكان رطبا ومظلما. سقطت في الزاوية وبدأت في البكاء، وانهمرت دموعها على الأرض. فقالت: يا رب، ما الذنب الذي فعلته حتى أستحق هذه الحياة؟ وقالت: التعيسة كل يوم صرخة وعذاب. تغير والدها الصالح ولم تعرفه مرة أخرى. كانت سعيدة وسعيدة، ولكن منذ وفاة والدتها انتهى كل شيء. وكانت عائشة تعلم جيدا أن زوجة أبيها كانت تغار عليها وتحسدها، وذلك لأنها استمتعت بجماله وبراعته في الخياطة والخياطة. وبالإضافة إلى ذلك فإن عائشة كانت عارضة أزياء بالنسبة لأصل والدتها، فحاولت لكنها لم تفعل، وجعلتها تقوم بكل أعمال المنزل، حتى توقفت عن صنع تلك النقوش الرائعة على الحرير وخياطة الملابس. ومضى وقت طويل دون أن تمسك عائشة بإبرة أو خرقة. وبينما هي غارقة في أفكارها، رأت العينين تلمعان في الظلام. أغمضت عينيها وكادت أن تصرخ، لكنها سمعت صوتا يقول: لا تخافي يا عائشة، أنا القطة التي أنقذتها في الغابة، وجئت لأضيء ظلامك كما وعدتك. اقتربت منها وجلست في حضنها، وفجأة أصبحت عيناها مشرقة مثل فانوس. ونظرت عائشة حولها، فرأت لأول مرة ما في القصر. لقد كانت قديمة جدا، عمرها مئات السنين. وعندما حفر جدها لبناء المنزل وجده، ووضع عليه بابا واستخدمه كملجأ، لكنه كان عميقا، ولم يحاول أحد معرفة ما بداخله. فقالت لها القطة: تعالي معي سأريك شيئا. فاندهشت عائشة من اتساع القصر ونسيت كل شيء.
سارت خلف القطة، ورأت زخارف على الحائط وتماثيل جميلة، وفجأة وجدت أحد الفرسان الذين سقطوا. أعطاها الفارس صندوقا، وقال لها لقد وفيت بوعدي بأن تجدي أجمل الحلي. وعندما فتحت الصندوق وجدت مرآة فضية وزوجا من الأحذية و5 ملابس حريرية. فقالت لنفسها: هذا أمر لا يصدق. فاختارت إحداهما، ثم خلعت ملابسها المحروقة، وارتدت الجديد، ومشطت شعرها. ثم نظرت إلى المرآة، وابتسمت للقطة، وقالت لها: لم أعد أعرف نفسي. فأجابتها القطة: هيا بنا. وبعد فترة وجدت الفارس الثاني، وقد أعطاها صندوقا به حذاء جلدي لامع وحلي. تخلصت من الحذاء البالي، وارتدت الحذاء الجديد. اختارت قلادة وخاتم، وتزينت بهم، وتابعت طريقها. لقد أصبحت متحمسة أكثر فأكثر. ثم صادفت شجرة برتقال، فأعطتها الفحم وسلة من الصنادل. فقالت لها: لقد وفيت بوعدي، فاعلم أننا جئنا إليك من أجل لطفك. الإنسان يحصد ما زرع، فإذا زرعت البر تحصد الخير. وكان هذا القصر قديما من أعظم ملوك السماء، وهم يفسدون في الأرض حتى جاء اليوم الذي عذبهم الله فيه. ولم يبق غيرنا، ولا يرانا إلا الطيبون. وكانت عائش تتجول في ملكوت السماوات، وأعجبتها النقوش الموجودة على الأعمدة الحجرية. قالت: عندما أغادر سأضع نفس الشيء على النار. ثم دخلت أحد البيوت ونامت. وفي الصباح وجدت طبقا فيه طعام، فأكلت حتى شبعت. وعندما جاء المساء جلست بالقرب من باب القصر تنتظر أن يأتي من يأكل طعامها. وبعد لحظات قليلة سمعت خطى زوجة والدها. كانت تحمل في يدها طبقا به بقية السمك والخبز الذي تركته بالأمس. فلما نزل الجواد، فرأى عائشة في أحسن حالاتها وعليها الحرير والذهب، سقط الصفيحة من يدها. فلم تصدق عينيها وقالت: هل أنت عائشة ابنة الصياد حقا؟ فقالت عائشة: نعم أنا هي بعينها وشحمها ولحمها. ودعت المرأة الصياد وقالت له: تعال إلى هنا وأنظر إلى ابنتك، أريد أن أعرف من أعطاها كل هذا الطعام. فأجاب: ما الذي تتحدثين عنه يا امرأة؟ وعندما نزل إلى القصر فتح فمه في دهشة. فقالت له عائشة: هم مخلوقات الغابة يا أبي. لقد أتت إلي لترد الجميل الذي فعلته لها. لكن الصياد لم يكن مهتم بقصتها، وكان ينظر إلى الصندوق الذهبي والفضي، وقال لها: سأشتري قاربا كبيرا وسنربح الكثير من الأسماك. حسنا يا عائشة، ستجعليننا أباك وأهلك من عيون القرية. ثم احتضنها وقبلها ووعدها بعدم إيذاء أحد في المستقبل. تحسنت حالة الفتاة وأصبح عمل الفتاة أقل. أجبر ابنة زوجته على العمل وترك الكسل. عادت عائشة إلى الخياط ونقلت الحلي التي رأتها في مملكة الجن على قطعة حرير. ولما اكتملت اندهش كل من رآها، وزاد حب الصياد لابنته. اشترى القارب الذي كان يحلم به منذ زمن طويل، وجعل يستأجره معه ليساعده في صيد السمك وبيع صناديق السمك للتجار. فحسدت المرأة عائشة عندما رأت موقفها مع أبيها، فقالت في نفسها: سأتولى الأمر لأعرف سرها، أنه ضروري. وفي يوم من الأيام جاءت إلى عائشة واعتذرت لها عن قسوتها. قالت: عمق أختك وغطرستها يجعلني أشعر بالتوتر، هل تفهم هذا؟ فأجابت عائشة: أصحابي هم مخلوقات الغابة، فإن استطاعوا مساعدتها فهم من بقية مملكة الجن. وأخبرتها بما حدث لها. فابتسمت المرأة وقالت: ابنتي ستكون أجمل منك وأكثر ذهبية. أما أنت فسوف ترى ما سأفعله بك حتى تلعنها. وفي الصباح أعطت ابنتها هذا الخاتم وأخبرتها ماذا تفعل به، ونصحتها بالصبر، وفي نهاية اليوم ستصبح غنية وسيعطيها الجن وجها جميلا. لكنها كانت بخيلة، وعندما وصلت إلى البئر كانت مملوءة بالماء. فجاء إليها الفريسي وطلب منها أن تعطيهم ماء. فقالت لهم: لست خادمتكم، اتصل بها.
فقال الأول إن شاء الله كلما فتحت فاك خرج منه الماء. وقال الثاني إن شاء الله كلما مشيت تبتل قدمك. فسخرت منهم ووصلت طريقها، وفي الطريق نادتها شجرة البرتقال وطلبت منها أن تعطيها الماء. فلما رأت أن الجو جاف قالت لها سأقول لأبي أن يأتي فيحتطب للبئر. نادتها الشجرة وقالت إن شاء الله ستكون رائحة جنين مثل لسانك القذر. ضحكت عليها وغادرت. عندما كانت في المنزل تقريبا وجدت القطط، فقالت لها أنا مريضة، اعطيني كأس ماء، الله يرحمك. فقالت لها ستقيمين في مكانك حتى يأتي الفأر ويأكل أذنيك، ستكونين أجمل بدون أذنين. فغضبت القطط ونادى عليها وقال إن شاء الله ستأتي في الظلام وتأكل أذنيك لتصبح أكثر قبحا وقذارة. وعندما عادت إلى المنزل وضعت البرتقالة في المطبخ وجلست لتستريح. فلما رأتها أمها قالت لها هل فعلت ما قلت لك؟ قالت نعم يا أمي. فتحت الدرج وقالت لها سأعطيك سلة طعام، إذا كنت بحاجة إلى أي شيء اطرق الباب بقوة وسأفتحه لك. ادخل ولا تخف من الحصول على شيء لك، سوف تأتي إليك قطة بيضاء، اتبعه وسوف تجد الذهب والحرير في طريقك. جلست الفتاة في الظلام وفجأة رأت العشرات من العيون الحمراء تطفو فيه. شعرت بالخوف وأشعلت النار في الحطب. كان هناك جيش من فأرين صغيرين هاجمتها وعضتها. بدأت تركض وتصرخ وتحاول إبعادها عن وجهها، لكنها داس على أذنيها. وعندما تجولت في منتصف الدرج وجدت صندوقا من الفضة وكانت سعيدة. وما أن فتحته حتى هجم عليها اللصوص وأدخلوا ملابسها وفمها. بدأت بالجري حتى تعبت وتوقفت. نظرت حولها ورأت جرة من الماء البارد، فأخذتها وشربتها. وبعد لحظات قليلة بدأ فمها يتدفق على قدميها، ولم تعد قادرة على السيطرة عليها. صرخت وركضت. ركضت إلى صندوق مليء بعطور الزهور البرية. عندما فتحت إحدى الجرار وجدتها في البلوعة. قالت أصب لنفسي منه شيئا. أصبحت حالتها سيئة للغاية، لكن بعد فترة أصبحت أنفاسها تفوح منها رائحة العثة. أمسكت أنفها وعادت إلى مدخل الدرج. صرير الباب وصرخت بأعلى صوتها. وعندما فتحت والدتها الباب انزعجت من فوضى ابنتها، فأعدت لها الحمام ونظفته، لكنه أصبح قبيحا وملأ وجهها طينا وترابا. بدأت تلعن نفسها، فغضبت زوجة أبيها بشدة وقالت كل ما حدث لابنتي هو بسبب عائشة. لقد خدعتني، سأعرف كيف أنتقم يا ابنتي. وفي أحد الأيام قالت زوجة أبيها لعائشة سأجمع بعض الأعشاب لأصنع دواء لأختك، أريدك أن ترافقني إلى الغابة. فقالت حسنا سأفعل ما تطلبه مني. بقيت المرأة في الغابة وابتعدت عن المنزل. وبين الجنية والأخرى سألتها عائشة هل وصلنا إلى مكان الأغنية يا خالتي؟ قالت ليس بعد، حتى وصلت إلى جبل عال. فقالت لها هناك شجرة ورد وهي حمراء اللون، أحضره لي، اشعر بالتعب، وأنا انتظر منكم هنا، تعال بسرعة، ليس لدينا الوقت. ولما انصعدت عائشة الجبل ابتسمت المرأة وخاطبت نفسها سأغادر الآن ولن تعود، هذا الجبل مليء بالحشرات والحشرات، وحتى لو هربت منه فلن تتمكن من العودة. سوف تموت من البرد والجوع عقابا لك على ما فعلته بابنتي. بحثت عائشة عن الوردة فلم تجد شيئا. ولما عادت إلى زوجة أبيها وجدتها قد ذهبت، تركتها وحدها. حاولت أن تتذكر المكان الذي أتت منه، لكنها لم تنجح في ذلك. جميع المسارات متشابهة، وبدأت بالصراخ حتى يسمعها أحد. وأخيرا أصبحت متعبة، جلست تحت شجرة وبدأت في البكاء. وفجأة سمعت صوت حمامتين تتقاتلان. قال الرجل اتفقنا على حفظ الحبوب لفصل الشتاء ولكنني لاحظت نقصا اليوم. فأجابت المرأة صدقني لم ألمس منه شيئا، كان الجو حارا جدا في ذلك اليوم.
فقالت له عائشة: لا تلوم زوجتك، لقد جفت الحبوب بسبب الحر، وعندما تنزل النداء تعود كما كانت. نزلت المرأة وجلست في غرفة الفتاة وقالت لها: شكرا لك يا أختي، بدون نصيحتك سأكون في ورطة الآن، كيف يمكنني سداد لك؟ فأجابت عائشة: أريد أن أزرع الحناء لأختي، وأريد أن أعود إلى بيتنا القريب من البحر. المشكلة أنني لا أعرف الطريق. استغربت الحمامة وقالت: هذه الحبة لا تنمو في الجبال، من أتى بك إلى هنا؟ أدركت عائشة أن زوجة أبيها قادتها إلى هنا للهلاك، وعليها الحذر في المرة القادمة. وبينما هي مستغرقة في التفكير جاءتها الحمامة وفي منقارها حبة حمراء وقالت لها: اتبعيني، سأريكم الطريق إلى البحر. لو تمكنت فقط من الوصول إلى هناك قبل حلول الظلام. وعندما اقتربت عائشة من المنزل شعرت بألم شديد في قدميها، فركضت دون توقف، وسمعت خلفها عواء الذئاب وأصوات الطفرة، فزاد خوفها أكثر فأكثر. دخلت وأغلقت الباب خلفها وهي تصرخ، فنظرت إليها زوجة والدها بذهول وهي تتساءل كيف وجدت تلك اللعنة وسط الغابة. استعادت عائشة أنفاسها وألقت الحبة على الطاولة وقالت: سأذهب للنوم ولا تسأليني أي شيء في المرة القادمة، وإلا سأخبر والدي بما حدث. هل تفهم؟ وزاد غضب المرأة ونظرت إلى عائشة وقالت: أن تهددني الآن، ولن أبقى هنا إذا لم أجعلها تدفع الثمن. ولاحظت أن الفتاة تحب أن تركب قارب والدها وتنزل منه وتبقى هناك، فشعرت بالراحة بعيدا عنها وعن ابنتها. وفي صباح أحد الأيام انتظرتها حتى تستيقظ، ثم جاءت إلى صاحب المنزل وأعطته كيسا من المال وطلبت منه أن يأخذه في الصباح ليريحها. ابتعد القارب في البحر المفتوح، وكانت عائشة تصرخ، وفجأة شعرت بحركة الأمواج وصوت الريح. نزلت من القطار، وجدت زوجة أبيها أمامها، وقبل أن تفتح فمها دفعتها إلى صدرها، فوجدت نفسها تطفو في البحر وفي يدها قطعة حرير. وابتعد القارب وبدأت عائشة تغرق، لكن الريح كانت تهب نحو الشمال، فخرجت من القارب وفي رقبتها موسيقى جميلة. ذهبت عائشة إلى الهاوية، وعندما فتحت عينيها وجدت نفسها في جزيرة صغيرة مليئة بالطيور وأشجار جوز الهند. وتساءلت: من الذي أتى بها إلى هنا؟ وفجأة سمعت ضحكة خلفها، وعندما استدارت رأت السمكة الغريبة التي كانت تصطادها منذ شهر، وقالت: أنا صدمت، هل هذا أنت؟ فأجابت السمكة: نعم هذا أنا، سمعت الموسيقى فجئت كما وعدتك. ضربت الفتاة رأسها بيدها وصرخت: يا القارب، لقد نسيت الأمر تماما، وكنت محظوظا لأنه كان في رقبتي، وإلا كنت سأصبح طعاما لسمك القارب. وفي هذه الأثناء كان ابن سلطان في الزورق يصطاد، رأى شيئا أبيضا كانت الأمواج تطارده، التقطه، فلما رآها وجدها قطعة حرير ذات تطريز جميل لم ير في جمالها مثله، وكان له رائحة عطرة جعلته أقرب إلى أنفه. استنشقها فأصابته رائحتها، وقال في نفسه: سأبحث عن صاحبتها وأتزوجها، سواء كانت من الإنس أو الجن أو حتى حورية البحر. أما عائشة فقالت لها السمكة: سأحضر لك أحد خيول البحر فيأخذك إلى منزلك، عليك أن تحذر من زوجة أبيك، لأنها لن تتردد في التخلص منك مرة أخرى. فأجابت عائشة: لم أتخيل أنها ستكون عنيدة إلى هذا الحد، يجب أن أخبر والدي بما يحدث، كنا سعداء بدونها، الآن لدينا المال، ويمكنه الزواج من امرأة أجمل وأصغر سنا. وبعد دقائق جاء حصان وردي، وقالت لها السمكة: هذه هدية لك، سوف تسبح بالقرب من الشاطئ، ويمكنك ركوبها والمشي بين الجزر الصغيرة في البحر، لقد أعطاك والدك ملك الأسماك شيئا لك. أخرجت سلة صغيرة بها مجوهرة، ففرحت به عائشة ووضعته في جيبها، ثم ودعت السمكة وعادت إلى المنزل.
ولما رأتها زوجة أبيها قالت لا أفهم كيف عادت، لكن لا يجوز لها البقاء هنا. ثم أخذت عصا وضربتها. جاءت ابنتها وسحبت شعرها. لم أتخيل أبدا أن الأمر سيكون بهذه القسوة. يجب أن أخبر والدي بما يحدث. كنا سعداء بدونها. الآن لدينا المال، ويمكنه أن يتزوج مني امرأة أجمل وأصغر منها. وبعد دقائق جاء حصان وردي اللون وقال للسمكة هذه هدية لك. سوف تسبح بالقرب من الشاطئ. يمكنك ركوبها والتجول بين الجزر الصغيرة في البحر. ووالدك ملك السمك قد أعطاك شيئا لك. أعطتها سلة صغيرة بها مجوهرة، ففرحت به عائشة ووضعته في جيبها. ثم ودعت السمكة وعادت إلى المنزل. وعندما رأتها زوجة والدها قالت لا أفهم كيف عادت، لكن لا ينبغي لها البقاء هنا. ثم أخذت عصا وضربتها. جاءت ابنتها وسحبت شعرها، لكن عائشة المسكينة هربت منهم. ركضت إلى الغابة وبدأت في البكاء. لم تكن تعرف إلى أين تذهب، فبدأ الليل بالهبوط. ولما عاد الأب في المساء قالت له زوجته عائشة يسكنها الجن. ضربت أختها، لقد قتلتها تقريبا. فنظر إليها الصياد وانصدم من كمية الشوك والأشواك الموجودة في جسدها. فقال كيف يمكنك أن تفعل ذلك؟ أتمنى أن أجدها أمامي. أين هي الآن؟ فأجابت لقد هربت إلى أصدقائها الجن في الغابة. اسمع يا رجل، لا أريدك أن تعود إلى هنا. هل تفهم؟ كان الصياد صامتا، ثم قال الآن أريد أن آكل وأنام. وفي الصباح سأذهب للبحث عنها وسأحملها إلى أحد المساجد لقراءة القرآن عليها. وكانت عائشة قد غلبها الظلام. بدأت تشعر بالبرد والخوف، وفجأة رأت ضوءا خافتنا فاتجهت نحوه. كان يخرج من كهف صغير، وعندما طرقت الباب خرجت منه امرأة قبيحة. كانت خائفة منها وقلقة من الهروب، لكن رائحة طعام خفيفة وصلت إلى أنفها فشعرت بالجوع. تمسكت بنفسها وقالت لقد سقطت في الغابة وأريد أن أقضي الليلة معك. فغضبت تلك المرأة وقالت في نفسها غدا سأصنع منها وسادة. ليس لدي بطانية لفصل الشتاء. فدخلت عائشة فأكلت حتى شبعت، ثم نامت حتى الصباح. وعندما استيقظت وجدت قدميها مقيدين ببعضهما البعض، وكانت المرأة تحمل سكينا ضخما وكانت تغني. أقوم بتحضير قدر مثل كل مرة، وعاء به دهن وعظام. أغطيها بالزيت وأخفيها في مرطبان حتى لا يأكلها الفأر. أدركت عائشة أن هذه المرأة كانت جائعة وأرادت أن تأكلها. فكرت قليلا ثم قالت لها يا عم كما ترى أنا فتاة صغيرة وأعاني من الجوع ولا أصلح لطعامك، ولكن سأعطيك قدرا مملوءا بالجواهر وستشتري قطعة كاملة منه من الغزلان والخنازير البرية، وسأساعدك في وعاء الكديث والزيتون المملح. فلما سمعت المرأة ذلك طعنتها بالسكين وقالت تعالي ألقي القدر ولا تحاولي أن تخدعيني لألن أثقب عظامك. فأخرجت عائشة القدر وألقته عليها، وعندما فتحته ظهرت السعادة في عينيها وقالت من أين لك كل هذا المال؟ أي متجر هذا؟ فأجابت عائشة أعطني عقدي أولا وسأخبرك بكل شيء. ولم ترغب عائشة أن تخبرها بسر السمكة، فأخبرتها أنها تطرز الحرير بخيوط الذهب وتبيعه في الأسواق للعيون، والمجوهرات التي تصنعها معهم غالية الثمن، وليس هناك من ينظر إليهم إلا في الجحيم. فقالت المرأة عجيب، الآن دعونا نشتري طعامنا ونجهز وعاءنا. أعرف قرية مجاورة كنت أسرق منها، لكن صاحبها ملأها بالكلاب وقطع رزقي. لكن اليوم سأدفع ثمن تلك اللعنة مهما تحملتها، وسيأخذ كل شيء إلى باب الجحيم، لكننا سنستريح قليلا في الظل. غطت المرأة رأسها وذهبت مع عائشة إلى القرية واشترت 4 بقرات سمان وأكياس قمح وشعير وجرة زيت وكثير من الدجاج. ولما عادت ذبحت المرأة جملا وطبخت الطعام باللحم والفلفل.
فأكلت عائشة ونامت والقط يعد المشية، وكانت قوية ونشطة. وعندما استيقظت الفتاة وجدت أن جميع الخراف قد ذبحت، فوضعتها في الشمس حتى تجف. احتفظت بالمشية في السقيفة. كان كل شيء في مكانه. ثم خرجت من الكهف فوجدت الخروف يمشي والدجاج يأكل القمح. شعرت بالارتياح بعيدا عن زوجة والدها وابنتها الملعونة. فقالت في نفسها: والله لن أعود إلى بيتنا ما دامت تلك المرأة تعيش فيه. المشية أحلى منها. وفي المساء أعدت عائشة كوبا من الشاي على القارب، وجلست أمها البقرة في حجرها. فقالت لها: الآن أخبريني قصتك لأني أحب سماعها. بدأت عائشة تحكي ما حدث لها بعد وفاة والدتها، وكيف حاولت زوجة والدها إغراقها في البحر، وكيف ضربتها وركلتها. فغضبت المشية وقالت: أعدك بالانتقام منها. كانت الفتاة في مثل سنك تقريبا، لكنها مرضت، وبعد أيام قليلة ماتت. ومنذ ذلك الحين أعيش وحدي. اسمعي، حتى اليوم أنت ابنتي، ولن أسمح لأحد أن يلمسك بسوء. تعال واجلس بين ذراعي. وشعرت عائشة بالاطمئنان لأنها لم تشعر مثله منذ زمن طويل. أغلقت عينيها ونامت. وفي الصباح وجدت الحليب الطازج والخبز والزيتون. وبعد أن أكلت ومسحت يديها جاءت إليها المشية وقالت لها: انظري ماذا أحضرت لك من السوق. فصرخت عائشة من الفرح لأن معها سلة مملوءة بالحرير والحبال وخيوط الذهب والفضة. جلست الفتاة أمام باب المنزل، وأخذت قميصا حريريا وزينته بإحدى الجواهر التي رأتها في ملكوت السماوات. وفي المساء نادتها المشية وأظهرت لها القميص الحريري الذي زينته. فقالت لها: لم أرى في حياتي أجمل من هذا. سنكسب الكثير من بيعه وسنبني مزرعة صغيرة بالقرب من المنزل. كانت المشية تجمع كل أسبوع ما تزينه الفتاة وتنزل إلى السوق لتبيعه. وسرعان ما أصبح التجار يتنافسون على بضائعها ويشترونها بأغلى الأثمان. وفي أحد الأيام كان ابن السلطان يمشي في السوق فرأى ذلك العمل في يدها. لقد تذكر القطعة في البحر. اقترب من المشية وسلم عليها وسألها: هل ابنتك هي التي صنعت هذه الأشياء الجميلة؟ تردد قليلا وأجابتها: نعم سيدي، هي في خدمتك. فقال لها ابن السلطان: أريد رؤيتها. وحاولت المشية أن تقترب منها وقالت له إنها ليست جميلة لكنه أصر. ولم تجد مخرجا من دعوته إلى منزلها وكانت تحاول إخفاء وجهها. وعندما وصلت إلى السوق صرخت: هيا يا عائشة، واحد منهم يريد رؤيتك. جاءت عائشة مسرعة، وعندما رأت الأمير واقفا ومحاطا بالحراس غطت رأسها بقطعة الحرير التي في يدها. فاندهش الجميع من جمالها وأناقتها. وقال الأمير: كنت على يقين أن الأيدي التي تفعل كل ذلك لا بد أن يكون لها رفيقة جميلة. سيأتي والدك لخدمتك من والدتك، لذلك كنت أحلم بك لعدة أيام حتى وجدتك. ستكون أميرة قلبي وسأعطي والدتك ما طلبته. فقالت عائشة: إذا كان الأمر كذلك فتزوجي أبي وهو في الجانب الآخر من البحر. قد تكرهني امرأة أخرى، لذلك أعيش في الغابة مع والدتي. فقال ابن السلطان: لا بأس، سنأتي بالهدية غدا ونذهب إلى منزلك. لم تنم الفتاة جيدا في تلك الليلة لأن الأمير كان لطيفا معها وكان يحب كل ما تفعله. لكنها لم تكتفي بزوجة أبيها لأنها امرأة لا تريد لها الخير. وفي الصباح جاءت قافلة السلطان والتقت القافلة بعائشة فأعددنا لها حماما ومشطنا شعرها وألبسناها ثوبا من الحرير الوردي. نضع اللؤلؤ في رقبتها والأقراط في أذنيها وحذاء ذهبي في قدميها. وعندما خرجت للركوب في عربتها كل من رآها باستثناء السلطان الذي انزعج من أن عائشة ليست ابنة ملك، لكنه صمت عندما رأى جمالها وتحول انزعاجه إلى غضب. فقبل رأسها وقال لها: مرحبا يا بنتي، ستتشرفين عندما يأتي جيراننا من القصور لحضور حفل زفافك.
ولا أحد منهم لديه ابنة مثلك في قصره. وكانت امرأة الصياد تجلس أمام منزلها عندما رأت قافلة السلطان، فقالت في نفسها لا شك أن زوجته أو إحدى بناته داخل القافلة، وهو متزين بالحرير والمجوهرات، لكنها تفاجأت عندما رأت القافلة تقترب منها. التفتت يمينا ويسارا ولم يكن هناك أحد سوى منزلها الصغير. ماذا يفعل السلطان هنا؟ قطعت إحدى الخدم حبلا وسألتها عن زوجها، فأجابت أنه في الداخل. فقال لها اطلبي منه أن يأتي لاستقبال السلطان. هيا يا امرأة، لا تجعلنا ننتظر. تفاجأت لكنها ركضت إلى الداخل وقالت لزوجها هناك ضيف في انتظارك. فسألها من هذا الذي يزعجني؟ فأجابت هو السلطان. فقال لها الصياد هل هذا وقت المزاح؟ فأجابت هذه هي الحقيقة. اخرج وانظر إلى نفسك إذا كنت لا تصدقني. ولما انخرج قال له الخادم تعال وسلم على سيدك. فلما رأى السلطان واقفا أمامه ظن أنه جاء ليأخذ الجزية، نزل من القافلة وقال له اعذرني لقد تأخرت. فضحك السلطان وقال اهدأ، فأنا لم آتي لأخذ أموالك ولكن لأخاطب ابنتك عائشة. احتار الرجل وقال أمن هي مختبئة في الغابة ولا أعرف مكانها؟ فأجاب السلطان لا تقلق فهي معي في القافلة. ثم دعاها فقال هيا يا عائشة. جاءت الفتاة إلى أبيها وهي في أحلى زينة، فعانقها وقال كيف تذهبين وتتركيني؟ فأجابت عائشة سأخبرك بكل شيء لاحقا، يجب أن نتحدث. قال لها طبعا، لكن أولا دعونا نأخذ ضيوفنا إلى الداخل ونقدم لهم شيئا ليأكلوا ويشربوا. فدخل السلطان وابنه وجلس، فقال لهم الصياد سأشوي لكم سمكا طازجا، وتطبخون للمرأة كسرة خبز وقطعة خشب. أما عائشة فسوف تقدم لك شراب الورد. ولما سمعت زوجة الأب القصة غضبت وأظلمت الدنيا في عينيها وقالت كلما طردتها تعود منتصرة. لا أعرف ماذا أفعل للتخلص منها. عندما وصل الطعام أكل الجميع وشاركوا. فرح السلطان بهؤلاء الضيوف وقال سأطلب من طباخي أن يعد لي مثل طعامكم وكان طيبا. أما الآن ماذا تريدين هدية لعائشة؟ فأجاب الصياد لا شيء، فقط أتمنى أن أراها كل يوم. فقال السلطان لك هذا، يمكنك أن تأتي إلى القصر متى شئت وسأعطيك أي شيء تريده. فقال السلطان لا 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 لا. طيب لي، لكن ما رأيته في دهلس هو خطة زوجة والدها. واعلم أيها الأمير أن بنات ملوك البحر والجحيم صديقات عائشة، وهي الوحيدة القادرة على فك السحر عنك. وكان الصبي يستمع في دهشة وقال كنت في حالة ذهول وسمعت صوت تلك الفتاة، دعنا نذهب إليها. وعندما قام من السرير نظر حوله، لكن المرأة كانت قد اختفت. فقال في نفسه ما رأيت شيئا غريبا. ثم غطى رأسه ببطانية كبيرة فوضعها على رأسه، ثم ذهب إلى مغارة الغولة. فلما وصل إلى الباب خرجت إليه عائشة، وطلب منها أن تسامحه على كبريائه، فخدعته بتلك اللعنة. فأجابته عائشة لقد عانيت من ذلك. فقال الأمير لن تنزعج الآن لأنها في حالة ذهول، ولن تخرج منها بعد أن فعلت ذلك بي. فقال للحمامة لم تتمالك عائشة نفسها من الضحك وقالت له كل من ظلمني عذبه الله. هل تعرف أن لكني أسامحك،
وأخرجت البذور من جيبها ونقعتها في الماء وقالت له اشرب فيذهب السحر. وكاد الأمير أن يعطس حتى عادت أذنها كما كانتا، ففرح الأمير وقال الأسبوع القادم إن شاء الله هو موعد زفافنا، لا تنسى ذلك. فأجابت عائشة: لا يزال هناك شيء يجب أن أفعله. ثم ذهبت إلى أبيها وقالت له: في نفس اليوم الذي أتزوج فيه أريدك أن تتزوج الحمامة. فقال لها: ما الأمر يا بنتي؟ ألم تجد امرأة أخرى؟ فابتسمت عائشة وقالت: لا تقلق يا أبي، سوف تشكرني بالتأكيد. فأجاب والدها: سأفعل ما أمرني الله به، وطالما أن هذا يرضيك أتمنى ألن تأكلني إذا غضبت يوما ما. وفي ليلة الزفاف جاء السلطان ليهنئ الزفاف، فنظرت عائشة إلى أبيها وقالت: ارفع الخمار عن وجه زوجتك، لا تخافوا. تردد الأب، وعندما رفعها توقف في دهشة، كما اندهش السلطان وجميع الحاضرين. لم يرى أحد في حياته شيئا أجمل من تلك المرأة. كانت القطط تنظر إلى أحد الأعمدة ثم ضحكت. تعويذتها الأولى جعلتها أجمل ممن ظنت. قالت: الآن بعد أن أصبح بإمكاننا الابتعاد ومغادرة حفل الزفاف، دعونا نقضي الليلة في سلام. وأنا أيضا يا أصدقائي الأعزاء أعتقد أن الوقت قد حان للرحيل، وأتركك لتقضي ليلتك بسلام. ابقى آمنا، مع السلامة.